اهلا بيكم. ازاي اللعيبه الكبار في سوق البيزنس بيكسبوا على تيك توك، مش بس بيتفرجوا او بيستخدموه للترفيه؟ هقول لك النهارده عن ازاي اكبر العلامات التجاريه في العالم زي امازون وسي فورا بيحققوا نجاح ضخم جدا على تيك توك، وده بحسب تقرير جديد من شركه كرييتور اي كيو اللي تعاونت مع تيك توك لتحليل افضل الاستراتيجيات. التقرير بيأكد ان 55% من مستخدمين تيك توك بيثقوا في العلامات التجاريه اكتر لما بيسمعوا عنها من خلال المؤثرين على المنصه، مش من خلال الاعلانات التقليديه. علشان كده التعاون مع المؤثرين بقى عنصر اساسي في نجاح العلامه التجاريه على تيك توك. لكن مش كل المؤثرين زي بعض، الافضل انك تبني شراكه طويله الامد مع مؤثرين متوافقين مع رسالتك التجاريه، وعلشان تبني مصداقيه قويه لعلامتك التجاريه. التقرير بيقول ان العملاء بيثقوا اكتر في المنتج لما بيشوفوا المؤثرين بيشاركوا تجربتهم مع المنتج بشكل مستمر. التقرير كمان بيظهر ان قطاعات زي الجمال والموضه هم الاكثر شعبيه على تيك توك، وده بفضل القيمه التسويقيه المكتسبه اللي بتحققها العلامات التجاريه في القطاعات دي. وده مش غريب، خصوصا لما تعرف ان تيك توك بقى تاني اكبر منصه لبيع التجزئه على الانترنت في مجال الجمال والعنايه في المملكه المتحده. لو حابب تشوف التقرير بالكامل اعمل شير للفيديو وابعت لي رساله وهرسل لك التقرير فورا. دمتم بسعاده. اهلا بيكم. ازاي اللعيبه الكبار في سوق البيزنس